شوي. ماشي مش من زمان. هات فلوس وربنا وخطط مع اطفال المغرب. كان دي فتره كده وقال والله ده تعبان من زمان اصلا بس ما كانش راضي ينام عن التعب ده مصر لا فلح لو ما نامش تعب هيشيل ده مش هو ما بنامش ما كده مش دخل هو واخد الكلوكوز وايه اللي لازم ده يا ابن السيد اهو ده اهو ده ايه الهجر والهود ابو ناج ودرتني بحو... مش هتسيب يا ابو محمد مش بتفتح في انا وخلاص ايوه ما ابويا ناجي عليا او هو هو يا عم ابقى جن هو غوط يا هو يا انده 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 والله على الطاوله مخليني اضربه بقى يضربك معايا اضربك احنا نفتح مش حاجه انا هجي والدليل اهو ايه دي بقى من اللي فاتح لي هو اللي بيصور انا ما فتحتش غوط بقى انت تعلق ايه متغوط عشان تاخد الميه خالص خلاص خد بالدار مش مفكر بتفكير غلط زي اللي جاب ده طعم ايه طب ما تخلص فتح فتح افتحها بقى خلاص ايوه من هنا وعاليه من فوق ما تطلع عمره طب افتح الاولات يلا لا يا ده بيتها لو فتحت في ثانيه طب ما فيش نوقف هنا على طول طب ما تروح تفتح بسرعه اصل الارض عايز تشويه ده الارض فيها ميه عايز تشويه من ده طب ما تفتح ليك يا احمد زود ديك ديك احمد ديك هتاخد ميه في ثانيه يا احمد دماغك ليه ابوك محمد لسه شغال في البتاع ليه؟ ما كانش في ميه هنا الله يهديك